السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم راح نسوي عيش للبطوط حتى يبقى بيضا بي وجفن وطبعا افراخ. جبتهن حشيش من الجيعان، راح احفرلهن الحفر حتى يصير العيش مرتب وتقدر تاخذين البيض. كملت هنا الحفر وانا كملت هذا العيش. رانا اخذ هسه البيض ونروح قاعد احضر الدجاجة. مثل ما جاي يشوفون قعدت هاي الدجاجة حضرها 7 بيضات مال بط. صلوات هنا طلعا حضرها يعني فقست. ما شاء الله، اللهم صل على محمد. واليوم موعد مال البطة، تقريبا وراها فوق 10 أيام البطة قفت من ورا ما قعدت الدجاجة. اللهم صل على محمد وآل محمد. الصبح طبعا 2 وهذا 3. يعني هذا نذبل عندي طفرة بط كوبرا أبيض، يعني أول مرة تصير عندي هاي. فهنا طبعا شي ورا شي، لأن مو يومية بيض، بين يوم ويوم، فالبطة مو كلهن طبعا بيوم واحد، يعني تبقى أيام تطلع. هذا طبعا حضر الدجاجة.